الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. इंशाअल्लाह इख्तिमा से दुआज़िम मरीज कथियत हस्पताल कश्मीर ला करदिला डॉक्टर को ज़ेर इलाज वदना मस्जिद में इहतिमाम बकन ज़हमत बकन कुनी हवाइज कुनी रवाय में सलामती में तमाम मोमिनीन मोमिनात कुनी हवाइज शरियान में इमाम ज़मान ज़ुहूर में और रहबर इनक़िलाब सलामती में ईरान इंशाअल्लाह दुश्मनान कुरान अहल बैत सरनगून इसराइल नाबूद सो से इस्लाम अफ़ात नुसरत सो शद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैक بنبيك نبي الرحمة بمحمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا إليك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي بن أبي طالب يا أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا لك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا لك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة اشفعي لنا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتمع يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا عليك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا أبا عبد الله يا حسين بن علي
أيها الشهيد بكربلاء يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا إلهي عظم البلاء وبرح الخطا وانكشف الخطا وانقطع الفجر وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرزت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقه فرجا عاجلا قريبا كلمح بصر أو أدنى يا محمد يا علي اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصر يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح أموات الجالسين ومن مات على الإيمان لا سيما إلى أرواح أموات الحاضرين وفي الثواب الفاتحة.